خلي لي بالك يمي. عندك حمام وما جاي توصله اشعه الشمس بصورة صحيحه، يعني يجي ببالك انه الحمام الشمس ما جاي توصله على مود التعقيم والشمس انه تكون مفيدة للحمام. اخي العزيز، المكون موجود عندك وسهل وتقدر تحصل عليه، اللي هو دهن السمك، عبارة عن D3. هذا دهن السمك انه اني انطي الكل طير كبسولة للاشخاص اللي ما جاي توصل اشعة الشمس للحمام مالته. انطي الكل طير كبسولة يكون مسؤول عن النقص اللي يصير عنده، حتى ما تتعذب وتحير بأشعة الشمس شلون راح توصل للحمام مالتك وتبدي تدوخ. كل اللي عليك انه تجيب هذا المكون اللي هو دهن السمك وتنطي بالاسبوع يا اما مرة واحدة او مرتين، ما راح يأثر بشيء، مرة او مرتين.